10 minutes, je me concentre. Et là, je mets mon casque et je mets... ça s'appelle, je sais pas si tu sais ce que c'est, des sourates. C'est des paroles de Dieu, du Coran. لا يدخل الملعب قبل أن يستمع للقرآن. وفي بداية مسيرته كان له أحد أغرب الطلبات من أي لاعب، وهو أن يكتب اسم كريم أيضا لجانب بنزيما على قميصه، لسبب واحد فقط: أن يعرف الجميع أنه عربي مسلم. إلا أن العرف الرياضي لم يكن ليسمح له بوضع اسمين معا، لكنه كان يستغل كل مناسبة ليذكر بمدى تمسكه بأصوله ودينه، فلطالما أعلن اعتزازه بأصوله الجزائرية وحبه لوطنه الأم، كما لم يوفر فرصة ليقول إنه يحافظ على فروض الإسلام خاصة الصيام. هذا الجزائري فرنسي الجنسية كريم بنزيما، تستطيع أن تناديه أيضا أبو إبراهيم، كما يحلو لمعجبيه العرب من عشاق كرة القدم أن ينادوه، ليس لقبا من باب التحبب فقط، بل لأن اسم ابنه حقا إبراهيم، من زوجته عارضة الأزياء الفرنسية كورا غوتيه. وفيما يعد كريم بين أمهر لاعبي الكرة بتاريخ الساحرة المستديرة، بحصده عديد الألقاب مع ناديه ريال مدريد في إسبانيا وأوروبا، واعتباره بين أكثر اللاعبين أخلاقا في الملعب، بعدم تعرضه للطرد وتلقي أي بطاقة حمراء ضمن مسيرته الكروية، ورفضه ترديد نشيد فرنسا الوطني بالملاعب لأنه يحمل كلمات تدعو للعنف. إلا أن الجدل لا يتوقف حول بنزيما منذ اتهامه بابتزاز زميله السابق بالمنتخب الفرنسي فالبوينا بشريط جنسي، إضافة لعلاقات جنسية عابرة في حياته وضعت كثير من علامات الاستفهام حوله. كما لم تكن لعودته إلى منتخب فرنسا في بطولة يورو 2021 بعد نحو 6 أعوام من الحرمان أن توقف الجدل الذي يثيره اللاعب الجزائري الفرنسي أينما حل. فما هي قصة بنزيما؟ ومن أين بدأت؟ وكيف هي حياته الخاصة؟ عصفور اسطح، نجم النجوم. بمدينة ليون الفرنسية في 19 من ديسمبر من عام 1987 ولد كريم مصطفى بنزيما إلى جانب 8 أشقاء آخرين في عائلة جزائرية مهاجرة تعيش في الأحياء الفقيرة، وتحديدا في برون الضاحية الشرقية لليون، إذ إن جد كريم دلكحل بنزيما كان يعيش في قرية تيكزيرت الواقعة في بلدية بني جليل ولاية بجاية شمال الجزائر، قبل أن يهاجر إلى ليون التي استقر فيها في خمسينيات القرن العشرين. كما ولد والد بنزيما واسمه حفيظ في قرية تيكزيرت أيضا، أما والدته وحيدة جبار فقد ولدت ونشأت في ليون، فيما أصل عائلتها من وهران. وجراء فقر الحال لم يتمكن كريم من التركيز على تعليمه المدرسي، ما حد به التعلق بكرة القدم التي باتت كل حياته منذ مراحل مبكرة بحياته. إلا أن مسيرته الكروية الاحترافية لم تبدأ إلا مع نادي أولمبيك ليون في 2005، حيث ساهم بنيل النادي 4 ألقاب في الدوري الفرنسي. وفي عام 2008 حصل على لقب أفضل لاعب في فرنسا، بعد أن أنهى الموسم كأفضل هداف في الدوري. ومع حلول عام 2009 بات بنزيما حديث الصحف والشارع الرياضي، عندما وقع مع ريال مدريد في صفقة بلغت قيمتها 35 مليون يورو. لكن مستوى بنزيما بقي في تذبذب في سنينه الأولى مع النادي، حتى جاءت أوقات لقبه معلقون رياضيون باسم عصفور اسطح، وهي في اللهجة الجزائرية والمغاربية تعني اللاعب السيء غير المؤثر. وبعد الكفاح من أجل إثبات نفسه، وخاصة بعد رحيل كريستيانو رونالدو عن ريال مدريد، وصل بنزيما في النهاية إلى مكانة بارزة بعد فوزه ب13 لقبا مع الريال، بما في ذلك 3 ألقاب في الدوري الإسباني، ولقبين في كأس الملك، و4 ألقاب في دوري أبطال أوروبا. كما يحتل بنزيما المرتبة الخامسة كأكثر الهدافين في تاريخ النادي، مع كونه أكثر من صانع أهداف في تاريخ الريال، إضافة لحصوله على جائزة أفضل لاعب فرنسي في العام 3 مرات، حتى بات كريم يعتبر على نطاق واسع أحد أفضل المهاجمين في جيله، وأحد أفضل اللاعبين في تاريخ ريال مدريد. عودة الابن الضال. للمرة الأولى عام 2007 ظهر كريم مع منتخب فرنسا عن عمر 19 عاما، ومنذ ذلك الحين خاض أكثر من 80 مباراة دولية، سجل خلالها في 3 بطولات كبرى، هي نسختي 2008 و2012 من بطولة أوروبا 1988
إضافة لكأس العالم 2014، حتى جاء عام 2015 لتوجه الضربة الرياضية الأكبر بتاريخ بنزيما. لقد تم استبعاد كريم من منتخب الديوك بعد تهم بابتزازه زميله بشريط جنسي، ولم يشفع تألق كريم مع ريال مدريد له كي يعود للمنتخب، فحرم من التتويج معهم بكأس العالم عام 2018، كما لم يلعب بيورو 2016 حين تأهلت فرنسا للنهائي وخسرت أمام البرتغال. استبعاد بنزيما ظل مثيرا للجدل طيلة سنوات غيابه عن الديوك، حيث كانت إسبانيا تثير حسد فرنسا بحديثها عن كريم بنزيما لأهدافه وسجلاته وألقابه وموهبته، ليتحول كريم إلى موضوع سياسي في فرنسا، خاصة مع خروج مانويل فالس رئيس الوزراء الفرنسي السابق ليقول إن لا مكان لكريم بمنتخب فرنسا طالما أنه ليس نموذجا، بينما كان اليمين المتطرف الفرنسي أشد قسوة مع كريم عندما قال إنه ليس فرنسيا إلا على الورق وعليه اللعب للجزائر فقط. ردود كريم لم تكن أقل قسوة عندما وصف مهاجميه بالعنصريين، ليظل الحال على ما هو عليه حتى قرر ديدي ديشامب مدرب فرنسا استدعاء كريم مجددا للمنتخب الفرنسي للاعب يورو 2020 المقام عام 2021، ليس من باب الصفح والتساهل، بل لأن ديشامب أيقن أن كريم أفضل مهاجم فرنسي يمكن الاعتماد عليه. وبالفعل لم يخيب بنزيما الأمال عندما سجل 4 أهداف في 4 مباريات باليورو، فيما خيب ديشامب وبقية الفريق أمال بنزيما بخروج صادم للديوك أمام سويسرا. ليعود الجدل مجددا حول بنزيما الذي كان أظل اللاعبين الفرنسيين، لكنه مازال متهما بأنه كان سبب الانقسام بغرفة ملابس الديوك منذ عودته، خاصة مع وجود تيار يدعم المهاجم الفرنسي بالأصول أوليفيه جيرود الذي حرم من المشاركة منذ وصول بنزيما للمنتخب بسبب الفرق المهاري الهائل بين الاثنين. كريم أبو إبراهيم. تبقى الحياة الشخصية لكريم بنزيما إحدى أكثر النقاط المثيرة للجدل بمسيرته، فرغم التزامه الديني إلا أن الفضائح الجنسية لا تنفك تلاحقه، إضافة لفضيحة الشريط الجنسي لفالبوينا، فإن كريم كان متهما بإقامة علاقة جنسية مع قاصر قبل أن تظهر براءته جراء عدم علمه بعمرها. كما أثارت صحف فرنسية فضائح حوله تتعلق بعلاقاته مع امرأة متحولة جنسيا. المغامرات الجنسية العابرة والعلاقات الغرامية التي لا تنتهي ميزت حياة كريم بنزيما، وبينها مغنية البوب الأمريكية ريهانا التي ظهر معها في عدة مناسبات، إضافة إلى والدة ابنته ميليا التي أنهى علاقته بها بعد ولادة طفلته الأولى في 3 فبراير من عام 2014، حتى تعرف كريم أخيرا إلى الفتاة ذات 30 عاما كورا غورتيه عارضة الأزياء الفرنسية التي عرفت كيف تقنع بنزيما بالزواج، وأنجبت منه طفلا أسماه إبراهيم في 5 مايو من عام 2017. ورغم أن كورا من جزيرة مارتينيك التابعة لفرنسا شرق البحر الكاريبي، إلا أنها تعمل كعارضة أزياء في إنجلترا وتعيش في لندن، وتسافر إلى مدريد بين الحين والآخر من أجل اللقاء بلاعب ريال مدريد، ما وضع حدا للحديث عن الحياة الجنسية الصارخة لبنزيما الذي ما زال يفضل إبقاء حياته الشخصية بعيدة عن عدسات المصورين، وهو ما يبدو أنه لم ينجح به كثيرا بقدر نجاحه فوق عشب الملاعب.